أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلقى آدم فتلقى آدم من ربه فتلقى آدم من ربه كلمات فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون